العواشر، كسوة العيد، العيد الاخر، العطله، الصيف، الدخول المدرسي، الكرا، الماء، الضوء، التليفون، تسالاو، نعم تسالاو. سمحوا لي، الله يجازيكم بخير. كي دايرين الاخوان؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ الاغلبية فينا باغي يكون عنده مزيد من المال، مزيد من العاقه، مزيد من با عمر، ولكن ما عارفش كيفاش يدير. بزاف فينا قراو، ولكن انا غادي نسولك واحد السؤال اخي ويا اختي، ونتمنى انك تجاوبني بصراحه. ثانوي ولا في الاعدادي ولا في الابتدائي، انا نبدا لك بالابتدائي. في الابتدائي شحال من مادة قريتيها على المال، على الفلوس؟ شحال؟ انا نقول لك ما قريتي والو على المال. في الاعدادي شحال قريتي على الفلوس؟ انا نجاوب في بلاصه، ما قريتي والو على الفلوس. في الثانوي شحال قريتي؟ zéro، والو. في الجامعة zéro. فكيف لك يا اخي ويا اختي على انك تنمي الذكاء المالي ديالك وانت ما عمرك ما قريتيه؟ كيفاش باغي تصنع واحد الحاجة اللي انت ما كتعرفش ليها؟ لذلك اخوكم الياس العكاري، ونظرا للتعليقات السلبية اللي كنتعرض ليها ملي كندير هذه الكبسولات على الذكاء المالي، فراني خلقت لكم واحد المجموعة مغلوقه، مجموعة فيسبوك مسدودة للناس اللي كيقلبوا ينميو الثروة ديالهم، الناس اللي باغيين يتعلموا الذكاء المالي. donc غادي تلقاو الرابط هنايا، والصورة ديالها هي تبان لكم دابا، والرابط ديالها هنا. donc غادي تطلبوا طلب الانخراط. فالحمد لله في شهر رمضان انخرط معايا اكثر من 1600 عضو اللي بداو الرحلة ديالهم نحو التغيير ونحو النجاح ونحو الثروه. الا كنتي نتايا من هاد المتميزين وماشي من الناس السلبيين فمرحبا بك. الا كنتي من الناس السلبيين، الله يعطيك الستر، خليك تكتب تعليقات سلبيه. شكرا للجميع.